الدرس الثالث عشر من الدورة المجانية لتعلم ArcGIS بثلاثة مراحل. وبعد ما تم إنشاء وتجهيز قاعدة بيانات، بهذا الدرس سيتم عمل توبولوجي ومعرفة أهميته في برامج ArcGIS. راح نتعلم طريقة إنشاء التوبولوجي، وراح نتعرف على الهدف الرئيس منه. والمقصود في التوبولوجي اللي هي يعني تحديد علاقة كل طبقة بالطبقات الأخرى من ناحية الشكل والحدود، ليظهر أن في النهاية عدة طبقات متناسقة بالشكل والحدود. لكن قبل ما نبلش في الدرس وفي شرح طريقة إنشاء التوبولوجي، في عنا نقطتين مهمتين في ArcGIS، وهم التوليرانس والرانكس. المقصود في التوليرانس اللي هي المسافة بين الفيرتكس المسموح فيها، أما الرانكس المقصود فيها الرتب. بداية هاي القطعة راح يتم تحريكها 5 سنتي، وأيضا الشارع نفعل طبقة البلوك، عندنا الشارع هون نضيف نقطة فيرتكس موجودة في الشارع لكن مش موجودة على طبقة البلوك، فبتعملنا شوية إزاحة أو شوية فراغ. نقرب عليهم، في عنا فراغ صغير بدنا نحل هاي المشكلة. إذا عنا هون 5 سنتي تحريك، وهون في عنا تحريك قصير جدا جدا. نعمل ستوب إديت ونروح في عنا هون توبولوجي قديم لازم نحذفه عشان نقدر نضيف توبولوجي جديد. نعمل نيو توبولوجي، عنا ندخل قيمة التوليرانس لتكن 10 سنتي. يعني المقصود فيها إذا في عنا نقطة فيرتكس وفي عنا كمان نقطة فيرتكس مجاورة لهاي النقطة، والمسافة بين التنتين أقل من 10 سنتي، فبيتم تقريبهم هدول النقطتين لنقطة واحدة. هذا المقصود في المصطلح توليرانس الموجود عنا كثير في GIS. في صندوق الأدوات مثلا عنا صندوق الأدوات، مثلا في أداة الكليب في عنا هون XY توليرانس. وأيضا لما نيجي مثلا نضيف داتا ست أو نضيف فيتشر أو نضيف شيب فايل، أيضا بطلب منا قيمة التوليرانس هايها. فشو المقصود بهاي التوليرانس؟ نرجع على الدرس، عنا نعمل نيو توبولوجي، نعمل توبولوجي من خلال التوليرانس، نختاره زي ما اتفقنا 10 سنتي، وأي قيمة بين الفيرتكس أقل من 10 سنتي بيعتبرها البرنامج نقطة واحدة إذا كان أكثر من نقطة جنب بعض. مبدئيا راح نختار فقط البلوكس والبارسلز والرودز بوليجون. أما بالنسبة للرانكس المقصود فيها الرتب أو الترتيب الأولويات. عندنا مثلا بنقدر نضيف من 1 ل50، عندنا هون نضيف 5، ضفنا 7 بصير عندنا في رتب 7، ما مش كتير فرق. المهم مقصود فيها ترتيب الأولويات من ناحية التعديل في التوبولوجي. عندنا حدود البوليجون راح يتم اعتمادها، يعني إذا صار عندنا اوفرلاب أو أي مشكلة أو أي تعديل تصحيح حد بين الرود والبارسلز، بدنا نعتمد الحد الأصح اللي هو الرود، نخلي القيمة 1، بارسل نحطها 2. أما إذا صار في عنا تعديل بين البلوك والبارسلز بدنا نعتمد البلوك، وهو بنحط رقم 2 وهون رقم 3. كمان مرة إذا في عنا تعديل حد بين الرود والبلوكس راح يتم تقريب
أو تعديل البلوك على الرودز. إذا في عنا تعديل بين البارسلز والبلوك بعدل البارسلز على البلوك. هذا المقصود فيه في الرانكس. نعمل نكس. عنا هاي الصفحة اللي هي الملخص للي عملناه. عنا هاي ترتيب الأولويات، وعنا مقدار التوليرانس 10 سنتي. إذا بتلاحظوا هون الخطأ اللي كان قبل شوي راح مرة واحدة. نعم نرجع نعمل أخطاء. مثلا عنا 65 القطعة 65 نزيحها مسافة أقل من 10 سنتي، تكون 5 سنتي، أو عفوا 0.5 هيك 5 سنتي. هيتم الإزاحة. عندنا هون نقطة واحدة، نشغل البلوك خليناهم نقطتين، فصار في عنا ايرور بسيط. هاي الخط مش راكب على الخط 100%. ليش؟ لأنه في عنا نقطة مش مشتركة بين الشارع والحدود الحوض. لتصحيح الأخطاء الصغيرة جدا هدول، احنا في عنا عرفنا أنشأنا توبولوجي وعرفنا قيمة التوليرانس. نرجع وعرفنا أيضا الأولوية أو الرانكس بين الطبقات. مجرد ما كبسنا على التوبولوجي وعملنا له إظهار أو تفعيل، دائما نعمل ريفليش، الإزاحة راحت. كان في عنا إزاحة بسيطة راحت. نعمل ريفليش بتروح. مستحيل يكون في مسافة أقل من 10 سنتي بهاي الحالة. أعزائي المشاهدين المتابعين لقناة JS4We، راح يتم إنشاء توبولوجي. مبدئيا وقبل ما نبلش في الإنشاء، في عنا طبقة الرودز بوليجون 52 شارع. هذول 52 شارع راح يتم عملهم كوبي، راح يتم لصقهم على طبقة الرودز بوليجون ميرج. افتح الاتريبيوت تيبل هاي الطبقة. عندنا 52 شارع نعملهم ميرج. بهمنا أو الشغل راح يتم على طبقات الرودز بوليجون ميرج، اللي هي طبقة واحدة بتضم جميع الشوارع. عندنا التوبولوجي راح يتم على طبقة الأشجار. يعني في عنا تم رسم جميع أو قدر الإمكان الأشجار المرسومة. طبعا هاي منطقة بنعتبرها منطقة زراعة بدون أشجار، ومثلا منطقة فيها أشجار. فأي منطقة فيها أشجار أو اعتبرناها فيها أشجار تم رسم الأشجار. أما الطبقة الثانية البلوكس، اللي هي حد البلوك كامل. وعندنا الرودز لاين، طبقة الشوارع من نوع لاين. وعندنا البيلدينج راح يتم برضه عمل عليهم توبولوجي، والقطع أيضا راح يتم عمل عليهم توبولوجي. وهيك احنا خلصنا جميع الطبقات اللي راح نعملهم توبولوجي بهذا الشكل. نعمل أو نتأكد إن احنا عاملين ستوب إديتينج. نحذف التوبولوجي القديم عشان نقدر نضيف توبولوجي جديد.
هون تعريف للتوبولوجي اللي هي علاقة الطبقة بالطبقات الأخرى من ناحية الشكل والحدود. عندنا التوليرانس نحط قيمته 10 سنتي. الطبقات اللي راح يتم عمل توبولوجي عليهم جميع الطبقات مع طبقات البلد. بالنسبة للرتب ما بلزم نحط رتب في هاي الحالة. عندنا الصفحة اللي هي المقصود فيها الشروط التوبولوجي. نعمل اد رول، بنبلش نضيف الشروط اللي احنا بدنا اياها تكون موجودة في الطبقات معينة عشان نقدر نعمل توبولوجي ونعدل ونصحح اي خطأ في الرسم. طبعا عندنا احنا الطبقات من نوع خط او مساحة او نقط، كل نوع طبقة في لها شروط خاصة، ومجموع الشروط للثلاث طبقات او انواع طبقات يعني تقريبا اكثر من 30 شرط. في هذا الدرس راح يتم شرح شروط بسيطة او عدد بسيط من الشروط، لكن في الدروس القادمة راح يتم شرح جميع الشروط الخاصة في التوبولوجي. عندنا طبقة نقطية الخاصة بالأشجار، يهمنا في شروط التصحيح أو تعديل الرسم الخيار اللي بقصده فيه إنه بهمنا إنه أي شجرة أو أي نقطة موجودة عندنا تكون داخل بلون معين. طبعا عندنا هذا الشكل بيوضح كيف الأخطاء. إذا شلنا التك من هون أي النقط الموجودة رجع التك بيبين لنا نقط الأحمر اللي هي نقط الخطأ أو نقاط اللي فيهم ايرورز. الشرط هذا بيحكي إنه أي شجرة المفروض تكون موجودة داخل البلوك، حدود البلوك. إذا في عندنا شجرة برا هذا حد الحوض بعطينا ايرور. أوكي، هدفنا أول شرط. ثاني شرط خاص في الشوارع، في عندنا 3 شروط للشوارع. أول شيء overlap، بعديها ثاني خيار التقاطع أو الانترسكت، ثالث خيار أو ثالث شرط بده يكون موجود عندنا must be inside. مقصود فيها إنه الخط اللاين أو الشارع يكون موجود داخل مساحة معينة اللي هي الرودز بوليجون ميرج. عندنا طبقة واحدة احنا في الرودز بوليجون، بدنا جميع الخطوط يكونوا داخل هذه الطبقة. عندنا الرودز 3 شروط والأشجار شرط واحد. عندنا المباني، نستكفي في المباني إنه ما يكون في عنا اوفرلاب، يعني ما يكون عنا تداخل، لأن مبنى موجود هون ومبنى موجود هون وفي عنا تداخل بين المبنيين بعطينا ايرور. عندنا البارسلز أيضا بهمنا الاوفرلاب، بهمنا اشي اسمه الجابس أو الفراغ بين القطع. أيضا بهمنا must be covered by blocks، يعني لازم يكون طبقة القطع ملاصقة على طبقة البلوك. احنا طبعا البلوك عملنا له كوبي ونسخناه على البارسل وبلشنا أو بدينا تقطيع في القطع. لكن إذا في صار عندنا خطأ في إنه قطعة مش موجودة على حد الحوض يبين لنا من خلال هذا الشرط. أيضا البارسلز نقدر أيضا إذا في عندنا قطعة مش موجود فيها شجرة من خلال هذا الخيار يبين لنا أي قطعة لا يوجد فيها شجرة على الأقل. بعد ما خلصنا ترتيب الشروط نكبس next، نقرأ الملخص إذا في عنا تعديل أو ما شابه، نعمل finish.
عملية إنشاء التوبولوجي قيد العمل. هاي المربع لازم نكبس يس، والمقصود فيها إنه تفعيل التوبولوجي حتى يظهر لنا جميع المشاكل. لا تنسى تعمل سبسكرايب لمتابعة القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولايك وشير الفيديو لتفيد أي شخص حابب يتعلم على RGS. رابط القناة على الفيسبوك بأسفل المقطع تجدوه. وشكرا للمشاهدة، والسلام عليكم.